مرحبا جميعا، معكم بلال من قناة كلاش ريو. واليوم قبل ما نبلش الحلقة، هي حلقة ماينكرافت، قبل ما نبلشها راح نعلن اسم الفائز. وبالمناسبة لا حدا يزعل، يعني بجوز المرة في سحب تاني. ان شاء الله تربح فيه، ان شاء الله انت تكون رابح. ما عليك غير تحط like وتشترك وتنزل تكتب اي تعليق. ويلا بنبلش. صديقنا شو اسمه؟ ريميكس، مبروك عليك يا صديقنا ريميكس. ربحت المسابقة $16. هلا بتواصل معك خلال يومين، إذا ما رديت علي بتروح ال $16 بتروح عليها. يلا خليكم معنا. شايفين هاي خلفية ماينكرافت. اكتبوا آرائكم بالتعليقات إذا نكمل نساوي عالم هيك ألعاب تانية. وبالمناسبة وصلنا 123 آخر مرة دخلت، كون هلا صار أكثر. شكرا كثير لكم، ما بعرف ماني مصدق انه وصلنا 123. خلينا نبلش معنا. طبعا هون معنا الشباب، كيفكم يا شباب؟ الحمد لله، كيفك انت؟ تمام. هلا ايش بدنا نساوي باركور؟ انا noob ما بعرف. روحوا روحوا قدامي. لا انا محترف بالباركور. يلا روحوا قدامي. بعدكم. وقع. انا noob. يلا. لا بغش. ان شاء الله ما انا ما بعرف كثير ماينكرافت. في واحد، وين هذا؟ شكله مو هذا، هذا يعرف ماينكرافت كثير. خلينا نشوف ايش في بالصندوق. أوه لا، خلينا ناخذ سهم. ما بينط. 20 سهم. noob. يا طلع وين وصلت؟ كنت صعب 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 الباركور. خليكم انا بتفرج عليكم. شو هذا عم بيسوي هون؟ هلا لسنا. هلا اكلك هاك. ما بصير تاخذ الصندوق. يلا. ما لا لا تضرب. ما بصير تاخذ الصندوق. لك لا تضرب، عم تساوي بيت هون. لك شو بيت؟ خليه بيت محترف هو noob، ما بيعرف يلعب. خاصة بالنص. شو عم تضربي؟ شو قتلك قتلك. لطيف. ما بصير. ايش عم تسوي هون؟ روح ساوي باركور. انا اصلا لا يا لا شباب لا. هذا كله تحشيش. وين؟ بس كرمالكم. وين اصير؟ مي. كله تحشيش. وين انا هلا؟ هلا. عن جد. حبسني. noob، طلع انا وين وصلت بالباركور. لا. اوه. انحبست انا. ها. يلا باركور. شو سويت؟ وين هذا؟ انت form عليك عشان تطلع. lag يا اخويا. والله دفشتني. شلون انت كشفت؟ ها؟ ها؟ عم همام لوين وصل؟ سهولة. لا لا. وقعت. بلال noob بالباركور. تعال خلينا نتقاتل هون. وين؟ نتقاتل؟ يا عبد الملك. استنى بس شوي بس اخلص الباركور. يا هو بكسر بلوكات. او قال خليكم تكملوا همام غشاش. كملوا باركور. انا ما راح اخذ رون ابدا. يا ورع. أبداً. يا يا يا. ما شلون طلعت؟ ايه وين مش عليها، مش عليكم. انا صوتي وقت بخسر هيك. يلا ماشي. ليك انا ما عندي دروع. العب بيت بطل. اوه. وين انت؟ ليش عم تضربوني؟ بدون قصد. تمام ما شاء الله. لم يسكب الفوز بي. إذا فزت أنا الأول. أوه سكنايس. بالنسبة للسحب بكرة رح يكون في سحب. حط بس حط like وتعليق واشترك بالقناة. الله أكبر. بجوز تكون انت الفايز. هلا بهداك الفيديو الماضي ما حد يحط تعليق. اهلين اهلين، كيفك؟ لا لا. ما بيصير تلبس دروع. اها كان معي دروع، نسيت. استنى استنى استنى، لوين رايح؟ علمنا الباركور. فورا ابي عندي. انا ما لاني في lag lag يا اخوي. شكرا. لا مزح مزح. مسكت رانا. هاي اصعب شيء. وعديته. زي شي حدا ضربني والله ضربني. wow. لا طلعت بدون قصد. لا والله. هلا برجع ندخل. يا وصلت الأخير. خلينا نغير مسكين. كذاب. والله العظيم. هلا نسمع. ما بعرف شلون تحقق حلمي. لا شو من انا دخلت؟ وين؟ ايه. يلا تعال بدر. دور. خلاص خلاص خلاص. ايه لا صار ستيفي. غيرت سكينة احلى. ايه six pack. اوه. انا بطير بطير. ايه كيف بتطيروا؟ ختمت الباركور لاني كيف بتطيروا؟ ختمت لا انت الباركور انا وقعت، نطيت. لازم ما الواحد يوقع. ما كيف بتطيروا عن جد؟ إيه؟ لا انا كنت نطيت من فوق، انا ختمت الباركور والله العظيم. بيكون انت غشيت. يا هكر. كله game mode. لك شلون؟ يا جماعة غش بس كله تعال تحشيش. تضرب. تحشيش لعيونكم لعيونكم. بلال اقتلنا. ما بقدر. شو قلت لك؟ oh man ده six pack. طلع six pack مسكينة. سكينو عايف سعادة مش أشرف. على الموضة مو؟ اقتلنا. على الموضة. لا شو style؟ اقتلنا. هذا الفيديو تحشيش تحشيش. شو قلت لك؟ لك لا ما بصير. انتحرت. إذا وصل هذا الفيديو 20 like معناتها أنتم بتكونوا ماينكرافت. حتى أعرف اكتبوا بالتعليقات إذا بتستمروا ولا لا. يا ورع. لك طول بالك عم بحكي مع المشتركين. ما بصير هيك. خلص هيك. خلص أنا هيك خلص. ما بعرف أنا بهاي الدائرة شلون بدي أسويها زائد. ما تعال تعال. شلون بدي أسوي زائد من الإعدادات؟ ايه. لك مين معه سيف؟ ما بصير. الصندوق. لا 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 لا. ليش بالصندوق فيه سيف؟ هات سوي لك اياها. روحت وخلص عادت. هات مو بدي اسوي لك اياها. لا لا تسوي. سويها زائد أنا ما بعرف. هلا هلا لقيتها. مين عم بيتمنى؟ صدار. حالك. لا لا استنى استنى. يلا بقى. Oh my God، دقيق كمان. يا كرت. okay وحيد. انت اللي يلا بقى. يلا ما. صار يا محمد. يلا بدنا نلعب بالزيت. هلا لما صارت زيت بعرف اكثر. Oh my God. لا من ما بصير تاخذ سيف. والله ما يصير، بس طيرتك. بلال اقتلني من عدم ما اوقع. كيف؟ شو كيف؟ سهلة. ما بيصير انت. لا بس بدر، لا ما انت مالك معنا. كفو كفو. ما بيصير، ما بيصير. وي بدر ما بيصير. بدر ليش؟ لا تقتل. لازم انا اقتله. بس هو وقعت عيونه. انه تعال تعال. لا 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 توقع. لا توقع. يلا يلا لا دقيقة تحبسني تحت. يلا بس تحت. استنى استنى بدر ما بيصير بدر. خلاص. ليش لا قتلك؟ عم بيطير ماما. يا والله بطير. ما بيصير تطير ما. ليش؟ مو انت طيرتني. ما بيصير. بدر. يبغى انت يا يبغى خلينا نبلش حرب. تعالوا نسوي server حرب. حرب بيض. لا مو حرب، حرب هاي. سوي server ارض الحرب. ايه. رح اطلع، انت سوي server انا. ايه ايه. PvP. لا انا ال server من عندي. لا حدا يسوي ال server من عندي. يلا حط محمد gamer كبان. شفت. رح ساوي هاي لبين. كمان دب. شو هذا؟ بنت. يلا يلا بستناك. يلا بروح وبرجع لكم لما بصير. ايش راح نساوي لون البيت؟ بناية. تعالوا نساوي حديقة. حديقة؟ يلا. بس الأرض لازم أنت حط حديقة شنو؟ ايش بحط عظم؟ لا بدنا نحط طاولات وكراسي. مثل هيك. مثل جعدات وهيك. فهمت عليك. جعدات. تعالوا ساعدوني انا بطيء. ما هو ايش راح تسوي؟ لا هذا احلى بلال، هذا لونه احلى. لا خليه هيك. باي. حط طاولة. ناصر. استنى. ناصر. هذا الطاولة. protein تسبت. يو. لك ايه. شو؟ خلاص. وين هذا؟ وين هذا؟ لا بس أنا مو وقت الإشعارات. حطها هون شوي. oops. هذا خليه برتقاني، خليه. okay ايش هو؟ انت سويت هيك؟ لا انت حفرت هاي، انا كنت عم بحفر هاي اللي عليه بس. ايش هو؟ تعال تعال نسوي هاي. سور. سور؟ ايه. بعد ما نفجره. لك مو TNT. نفجره؟ بعد الأخير. الأخير. والله فهمت عليك. راح اسوي creeper. هيك. تعال تعال نبني هاي. لك ما شفت صارت. تعال نبني skin zombie. okay اشو الاشعارات؟ ما توقف. ما توقف. تعال تعال نحط زومبي ونبنيه. عندي لا. سنة أو راح أحط حي مش creeper. creeper بنحط له lighting. شو lighting؟ عشان عشان تفجره. سنة أنا والزومبي. الزومبي. noob. بدون تفجر. خلينا نطلع هاي. يا عم وين ال zombie؟ Creeper. زومبي. لا الزومبي. الزومبي لابس مثل ما انت لابس. بس بيته اشو؟ شو؟ هيك. لا. كان. شو الشعرات الشعرات. تعالوا حطوا تخوت نوم. يا بابا تخوتها. نحن creative، نحن بنحسن نسهر لشغل للموت. ايه حقيقي. يلا تعالوا نام. شلون فورا صار الصبح؟ GG always day. رونا GG. شو ما ليش ما عاد بنحط؟ ها يعني بيت فول هلا هلا صار. لا تحط شيء انت. يلا هلا فيك تحط spawn zombie، هلا فيك تحط spawn zombie. روح. فرجينا شكله. كون يبين شكله. ما بدنا نشوف بنطلون. كيف بدك تحط بالونه؟ هلا بيهرب. ما بيهرب. شفت هرب. لازم نحط بلور. يو. حط بالزاوية هون لأن بيروح بالزاوية. عم يموت، لازم تحط شيء فوق. لا حط بالزاوية. لازم block يبلع. تابع لا. بس رح احط فوق block يعني عشان ما ينحرق. يلا ضيعت بيت الزومبي. وشو؟ بدر. شو؟ كابس. صوته. أول شيء سميسكا؟ أنا بدي أبني. تعال ب no zombie. أنا بدي أبني أو ب no creeper حيلا. أنا بدي أبني واحد إلي. وإيكي كوك. جوز هاي الحلقة تنتشر يوم الخميس، احنا عم نصور هلا يوم الأربعاء حسب المونتاج. سيف. وين؟ عم بسوي سيف. نحن build battle. هلا انت بنية ايش عم تسوي سيف؟ وين طلع السيف؟ لا ما طلعت. ايش عم تسوي فوق الزلمة؟ بس صغير شو؟ وين يندار علي؟ هلا يندار علي. فرجينا بالمشروع. بادير. أزرع. تابع شيء منين تجي أزرع. خلص. أنا شايفه أزرع شجرة. صوفة. شيء. وين هيك بحكي؟ بدر. استنى. ها؟ تسوي سيف معي؟ لا ما ببني. بعدين أوف أوف أوف. أتمنى أنت والبنات لعبة البلية. ايش بك؟ ولا شيء. نعم. ايش. شو هذا السيف الألعاب؟ شلون كان الزومبي؟ ليك الزومبي البنات بدر. ايش دخلك؟ حلو عن جد. Really? Really nigga. لا الازرق غلط اللي حطيته. انت nigga انت. أنا؟ ايه. خلص بقى. nigga. خلص أنا. مام انت ايش عم تساوي؟ ما بسوي. لحمة. وينهم عم؟ بدك؟ هون. خلص، زومبي أخضر. مين بده؟ ايش هون؟ ماشي. الحلقة راح تكون طويلة بس راح اختصر المونتاج. راح أقص المونتاج. طفشت؟ لحم. بس خلصنا هذا الزومبي بننهي الحلقة لأني صارت طويلة. ما طويلة ولا شيء، صرنا 5 دقايق. 5 دقايق انت هيك بتحس. بس انا بكلاش رويال فكرت شوي ولا طلعت. ما بحب كلاش 13 دقيقة يمكن. Oh my God. ما بحب كلاش رويال. ايه لأني بتحب كلاش ماينكرافت هيك. ماينكرافت. هلا بتشوف. كلاش رويال والله. طلع الزومبي اللي سويته صغيرون. فورا سويته أنا كان استوعب سنة. أنا سريع، أنا أسرع أنا هذا اللي صوتوا. هلا بنطلع على انفو بس. أنا هذا اللي صوتوا لي عليه بالبيوت. بس خلص ما بنوقف على انفو. تعالوا تاكلوا لحمة؟ لا. لا، نيو سكوير بورا فاست. لو شكله كويس. هلا شلون كان وش الزومبي؟ كل شوي تنساه. لا أنا بطلع كنز كذا بطلع. طلع فيني. عيون سود. لا عنده شغلة خضرا مثل الكنزة اللي فتحة، مو جسمه أخضر، عنده شعر للنص. ليش هو بماينكرافت؟ لا بلال صرت انت هيك. ماينكرافت والله. روح شوف إذا بدك. بلال مبروك الهيك. أصعب شيء وش هو أصلع مو؟ اسمه مو بس. يا أنا سريع. راسه أصغر من هيك. أنا ما بدخل على البيت بدر. ليش؟ ما بعرف. انت وينك ماما؟ ايش عم تسوي؟ ما سيف. ما سيف. سيف شو؟ مانك شايف شكل؟ شكل؟ شو انت شو عم تسوي؟ فروجي. فروجي. شو فروجي؟ فروجي فيها دم هيك. والله فروجي. إيه ماما مسوية لحمي، قطعة لحمي. عن جد شو عم تسوي؟ عم تبني ولا ايش؟ عم ببني هو. عم ببني ايش؟ حرب البناء. فروجي وفكواك. ما بيلك. يلا هلا. هون هون. بس لسد الراس. سد الراس هون. راسه؟ سد له راسه. مظبوط؟ خطأ. صح، بس انت nigga. لا راسه تمام. طلع عينيه على جنب مو؟ لا. مش عم بحكي معك. طلع تحكي معي أصلا. أنا ببالي عم بحكي معك. لا لا لا. ماما انت ايش عم تسوي؟ ما بعرف. خليني احط له انف هون. وين الأسود؟ الأسود. أنا تبعي أحسن منك. استنى. حط له button بعينيه بيصير أحلى. button button. شو button؟ شو button؟ شو button؟ دقمة دقمة. شو هذا button؟ والله قدامك كذا. هو اللي يا كلور. أنا خلصت على فكرة. على فكرة. لك يا جماعة اليوم راح نلعب Clash Clash of Clans. صحيح بيجوز نزل على Clash of Clans. بيجوز. إذا بدي أنزل حلقة واحدة من إذا بدكم بالتعليقات تنزلوا Clash، تنزلوا Clash of Clans، لأنه تريد اكتبوا بالتعليقات إذا بتحبوا ننزل Clash of Clans. ها؟ وعن شو بننزل؟ ايه يا ليك البقرة وابنها، كل بقرة تمشي وابنها بيلحق. هلا يعدي لزومبيك يا زكي. شو بده؟ أنا تبعي أحسن منك والله العظيم. هذا صار طويل بده تعب غير شوي. استنى نحط له دقن. هو ما عنده غير لون. يا really nigga. خلاص. خشب. خلص. خشب. خلص التحدي. زومبي طلع ما كويس. دز. أنا زومبي أحلى. استنى نخلي اجره. مين زومبي بتري الله. لا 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 بلال لا. شو؟ لا ايه ايه استنى. لا. بس بساوي اجره هيك. لسه بدي اساوي سيف الخرافي. والله فيك تساوي سيف زي هيك عم تساوي. ساوي diamond ها، حط له بلوكات diamond. خلص تا واقفة، تا تا واقفة. وهون نكون وصلنا لنهاية حلقتنا اليوم. بالنسبة للسحب، سحب 10 دولار في سحب تاني غير اللي سويته. بس ما عليك غير لتشترك بالسحب، تحط تعليق و like واشتراك. كان معكم بلال من قناة كلاشيو. يلا سلام. Selling behind the Then I'm macho like Randy. The chopper go out to the granny. This nigga pull up your bandit. The killers understand me.